تقدم لكم أوديو تاب ملخص ومراجعة كتاب قوانين الطبيعة البشرية لروبرت جرين. مقدمة: لا شك أننا نتشارك جميعاً الرغبة على اتخاذ أفضل القرارات دائماً. إن مفتاح القيام بذلك في الواقع هو الفهم الجيد للعوامل المرتبطة بصنع القرار وحقيقة دوافعنا الأساسية نحوه. عندما يتعلق الأمر بذلك، فنحن لا نحب أن نعترف بكوننا حسودين وأنانيين وأننا نميل إلى عقلية المجموعة، لكن الحقيقة هي أننا جميعاً لدينا هذه الميول. حالما نتخذ قراراً بالاعتراف بكل من هذه الجوانب من الطبيعة البشرية، عندها فقط سنتمكن من البدء في تحقيق أفضل النتائج من خلال الحد من هذه الدوافع، وحتى أننا قد نستخدمها لصالحنا أحياناً. إن البشر كائنات معقدة، ولكن هناك أجزاء من التجربة الإنسانية التي تمسنا جميعاً. عندما يكون لدينا فهم شامل للطبيعة البشرية، عندها نكون قادرين على البدء في عيش حياة أفضل، حيث يكون لها تحكم أكثر في هذه الدوافع الطبيعية. في هذا الملخص لكتاب قوانين الطبيعة البشرية لروبرت جرين ستكتشفون لما هو مهم جداً أن يكون منظورك بعيد المدى. لماذا يتعين عليك دوماً الحفاظ على مجموعة الواقع؟ لما قد يساعدك التفكير بالموت، نعم، التفكير بالموت على عيش حياة أفضل. إن الهدف من ملخص هذا الكتاب هو تسليط الضوء على جوانب الطبيعة البشرية التي غالباً ما يتم تجاهلها، بحيث يتمكن القراء مثلكم ومثلي من اكتساب فهم أوسع لمدى تأثير هذه العناصر على حياتنا. ففي هذا الملخص لكتاب قوانين الطبيعة البشرية سنقوم بإيجاز هذه القوانين 18 إلى 10 أفكار أساسية للحصول على التفاصيل الكاملة والأمثلة والرؤى. الفكرة الرئيسية الأولى لقوانين الطبيعة البشرية: اللاعقلانية هي جزء من السلوك البشري. يحب الناس أن يصدقوا أن الإنسان الحديث ذكي وعقلاني للغاية، ولكن الحقيقة هي أننا نميل إلى اتخاذ الكثير من قراراتنا بناء على عواطفنا اللحظية، مما يقودنا إلى اتخاذ خيارات غير عقلانية إلى حد ما. تعود معضلة البحث عن العقلانية إلى القرن الخامس قبل الميلاد. كان بيريكلز رجل دولة يتمتع باحترام كبير في أثينا، وكان من أوائل أبطال السلوك العقلاني. عندما كانت أثينا تحت تهديد هجوم الإسبارطيين، كان بيريكلز قادراً على إقناع القادة بالتعقل وضبط النفس، بدلاً من الانخراط في حرب شاملة. ولكن لسوء الحظ لم يدم هذا التعقل طويلاً، فبعد فترة وجيزة توفي هذا الأخير واستولت العواطف على الأمر، ما أدى إلى اندلاع حرب مكلفة ومضطردة ودفع أثينا إلى الركوع. تكمن حكمة بيريكلز في صبره، وهو شيء لا يزال علينا أن نعتمد عليه إذا أردنا التوقف عن اتخاذ قرارات غير عقلانية. كلما كانت هناك مشكلة تتطلب إيجاد حل أو اتخاذ قرار مهم، كان بيريكلز ينسحب إلى بيته ويفكر بهدوء في كل العواقب المحتملة، حتى يتمكن من اتخاذ القرار الذي يصب في مصلحة الجميع، وليس فقط في مصلحة القادة أو أكثر الناس ثراءً. لذا عندما تكون قادراً على ذلك، حاول زيادة وقت ردة فعلك عندما يتعلق الأمر ببعض المواقف، بحيث لا تتخذ القرارات في لحظة عاطفية، وفي الوقت نفسه تأكد من معالجة كل التحيزات المحتملة التي قد تؤثر على ذلك القرار. ويملك البشر عدداً من هذه التحيزات، بما في ذلك الانحياز التأكيدي، وهو البحث عن المعلومات التي تعمل لدعم الأفكار التي نملكها بالفعل، وانحياز الاقتناع، وهو الاعتقاد أنه إذا كان لدينا مشاعر قوية حول موضوع ما، فإن أفكارنا حوله تكون على الأرجح صحيحة. انحياز المظهر، وهو الاعتقاد بأن الشخص الذي يبدو جذاباً، بمعنى جميلاً أو غنياً إلى آخره، لابد أن يكون شخصاً صالحاً. انحياز الجماعة، وهو تحيز يجعلنا نؤمن بالأشياء التي تقترحها المجموعة التي ننتمي إليها. ومن الأمثلة الجيدة على ذلك
الأشخاص الذين ينتمون إلى حزب سياسي يميني أو يساري، وقد يتفق هؤلاء الناس مع كل وجهة نظر حزبهم دون النظر إلى وجهة نظر بديلة. من السهل أن تؤدي هذه التحيزات إلى قرارات سيئة، وهذا يعني أنه من المفيد أن نكون مشككين، محللين وفضوليين حول وجهات نظر مختلفة. من الحكمة دائما أن توازن أفكارك مع عواطفك. هذا لا يعني أنك يجب أن تكون زومبيا عديم المشاعر عندما يتعلق الأمر باتخاذ القرارات، ولكن القرارات التي تصنعها في فترة هدوئك هي دائما الأفضل. الفكرة الرئيسية الثانية لقوانين الطبيعة البشرية. يمتلك كل شخص منا بعض النرجسية، لذا من المهم أن تحكم على شخصية الآخرين بأفعالهم وليس بمظاهرهم. بينما يميل البشر إلى أن يكونوا غير عقلانيين في قراراتهم، إلا أن طبيعتنا البشرية أيضاً تحمل الحاجة إلى قدر معين من الاهتمام، وفي بعض الأحيان الأنانية. في الحقيقة نحن نرجسيون بطبيعتنا إلى حد ما، وبسبب هذه الخاصية للطبيعة البشرية نحن جميعاً موجودون على نطاق واسع يمتد من مستوى سليم من النرجسية إلى النرجسية العميقة. الناس الذين يقعون في هذه الفئة العميقة من النرجسية هم عموماً أناس لديهم شعور غير صحيح بالذات، يعتقدون أن الآخرين هم ببساطة امتداد لأنفسهم، وتعود هذه الطبيعة إلى مرحلة الطفولة، وتحديداً إلى السنوات بين 2 و5 سنوات من العمر، وهي فترة الحياة التي يتوقف فيها الشخص عن النظر إلى نفسه على أنه امتداد لأمه، ويطور شعوراً بالشخصية الفردية. في هذه المرحلة من حياة الطفل قد تتطور هذه النرجسية العميقة لواحد من سببين: إما أن يكون تحكم الوالدين في حياته أكثر من اللازم مما يمنع الطفل من تطوير هوية فردية، أو أن الآباء لم يعطوا الطفل الاهتمام الكافي مما قد يصنع شعوراً بالهجر. كل من هذين الأمرين يمكن أن يؤدي إلى انخفاض تقدير الذات وانعدام الأمن في الشخص، ونتيجة لذلك يحاول النرجسي العميق التغلب على إحساسه بنفسه المكسورة من خلال الأنماط السلوكية بما في ذلك الغيرة: البحث عن الانتباه، السيطرة المفرطة، الرغبة في امتلاك كل شيء، وعدم القدرة على التعامل مع النقد. ومن عجيب المفارقات هنا أن النرجسية كثيراً ما ترتبط بحب الذات، ولكن النرجسية العميقة هي بحد ذاتها افتقار لحب الذات. ولهذا يؤكد روبرت أن صنع شعور بالنفس الذي يمكنك أن تحبه هو أحد أفضل الطرق للحفاظ على مستوى أكثر صحة من النرجسية، والقيام بذلك سيقلل من الشعور بعدم الأمان وسيزيد من احترامك لذاتك. يفتقر النرجسيون أيضاً إلى التعاطف، والتعاطف هو أحد أفضل الأدوات التي يمكنك استخدامها في حياتك. يعرف التعاطف على أنه القدرة على الإحساس بما قد يمر به الآخرون، مما يتيح لك التواصل على مستوى أعمق مع الناس في حياتك، ويمكنك أيضاً من التعرف بشكل أفضل على شخصية الآخر. عندما يتعلق الأمر حقاً بكون المرء ماهراً في الحكم على الشخصيات، فإنه من الضروري أن يفهم أن كل شخص منا يرتدي قناعاً يخفي جزءاً من حقيقته، وليظهر للعالم نسخة أفضل من شخصيته، مما يعني فعل وقول أشياء نعتقد أن الناس يريدونها. ويذكرنا هذا بمقولة شكسبير الشهيرة: العالم كله مسرح. لذا فمن المهم أن نتذكر أنه لا ينبغي علينا أن نتقبل ببساطة ما نراه ونسمعه كانعكاس لطبيعة شخص ما الحقيقية، بل إن شخصيته الحقيقية تكشف عن نفسها عندما يتعلق الأمر بكيفية تعامل ذلك الشخص مع المحنة أو الشدائد، وعند العمل مع الآخرين، وحسب قدرته على التعلم من المواقف الجديدة والتكيف معها. الفكرة الرئيسية الثالثة لقوانين الطبيعة البشرية. من المهم أن نسعى جاهدين لأن نكون متفوقين، وذلك باستغلال صفة الطمع لمصلحتنا. لكل إنسان على الأرض شخصية فيها مزيج من الصفات القوية والضعيفة،
بعض الصفات تعطى لنا وراثياً، بينما البعض الآخر نكتسبه من البيئة التي نترعرع بها، كما توجد صفات نكتسبها في وقت لاحق من الحياة. ومن بين الأمثلة الجيدة لهذا الاختلاف في أصول صفاتنا الشخصية أن الباحثين اكتشفوا أن بعض الأطفال حديث الولادة يظهرون سلوكاً عدائياً أكثر من غيرهم، وهو ما يشير إلى أن مستويات العدوان التي نظهرها وراثية. ولكن من المهم أن نشير إلى أن صفاتنا الفطرية ليست حتمية، بل في الواقع نحن قادرون على السيطرة عليها، كما يمكننا استخدام صفاتنا الضعيفة لمصلحتنا. لذا لا يهم ما هو المصير الذي حصلنا عليه في حياتنا، ما زال بوسعنا أن نكافح لنكون ذوي طابع متفوق. الخطوة الأولى نحو ذلك هي أن نكون صادقين وأن نعترف لأنفسنا بأن الخصائص التي نمتلكها هي جزء من الطبيعة البشرية، وبالتالي لا شيء لنخجل منه. هذه الصراحة يمكن أن تبدأ بأخذ خطوة إلى الوراء لتقييم أنفسنا، أخطائنا الماضية ونقاط ضعفنا مقابل قوانا. على سبيل المثال، الشخصية الكمالية تجعل الشخص يشعر بالحاجة إلى السيطرة على كل شيء، مما يؤدي إلى عدم القدرة على تفويض المهام. لا يجب أن ننكر هذه الصفة، فقد يؤدي ذلك إلى وضعها في مواقف حيث تقاتل من أجل تسليط الضوء عليها. بدلاً من ذلك، ينبغي أن تبحث عن وظيفة تسمح لها بأن تكون مسؤولة عن عبء عمل لا يتطلب التكليف. الحسد هو جانب آخر من الطبيعة البشرية لا يحب الناس أن يعترفوا بأنه يكمن في طبيعتهم. على الرغم من ذلك، فالحقيقة ببساطة هي أن كل شخص لديه ميل إلى طمس ما ليس لديه، وكما يقول المثل: فإن العشب دائما أكثر خضرة على الجانب الآخر من السياج. وهناك دائما مكان أفضل في الأفق، ولكن هنالك في الواقع بعض الأسباب البيولوجية وراء طبيعتنا الحسودة. أولا، نحن ببساطة غير مرتبطين بالرضا عن الذات، بل إن البشر يتنافسون بطبيعتهم، الأمر الذي يقودنا إلى الشعور بنفس الرغبات القوية، سواء صادفناها في العالم الحقيقي أو في خيالاتنا. نميل إلى إنكار مشاعرنا بالغيرة لأسباب عديدة، منها أن الاعتراف بأننا نشعر بالطمع يعني أيضاً الاعتراف بأننا نشعر بأننا أقل شأناً من شخص آخر. ولكن حقاً لا ينفعنا تجاهل وإنكار هذه المشاعر الغيورة. الاعتراف بأن كل شخص على الأرض لديه هذه المشاعر يمكن أن يسمح لنا عندئذ بأن نوظفها لصالحنا، لأنه من الواضح أننا نتشبع بما هو بعيد المنال، ثم نميل إلى محاولة جعل أنفسنا نبدو أكثر جاذبية للآخرين من خلال استخدام هذه الصفات. هذا يعني أساساً أن الناس يمكن أن يكونوا غامضين، وكلما دفعنا الناس لاستخدام أفكارهم كلما كانوا أكثر انبهاراً بنا. الفكرة الرئيسية الرابعة لقوانين الطبيعة البشرية: إن قصر النظر والميول الدفاعية يشكلان الصفات التي يتمتع بها الجميع. ربما يكون قد خطر ببالك هذا السؤال: ما السبب وراء أن الأموال التي يتم إنفاقها لمكافحة الإرهاب هي أضعاف ما ينفق على قضية تغير المناخ الذي يؤثر على جميع سكان الأرض؟ الطبيعة البشرية هي التفسير الرئيسي لهذا. يميل الإنسان إلى التعامل مع المشكلات الواضحة بدلاً من تلك التي تخلف تأثيراً أقل على حياتهم اليومية. إن قصر النظر هذا يرجع إلى أصول تاريخية، عندما كان البقاء قائماً على مخاوف مباشرة، من العثور على الغذاء والماء إلى تجنب المخلوقات المفترسة. يتطلب المستوى العالي من الأداء أن تدرك النزعة التي نملكها نحو إهمال الصورة الكبيرة لصالح المخاوف الآنية والمباشرة. ولكن الحقيقة هي أنه من المفيد أكثر أن نتبنى منظوراً بعيد النظر. ومن المهم أولاً أن نتذكر أن الاقتراب من اتخاذ القرار الجيد يكون من خلال اتخاذ خطوة إلى الوراء للنظر حقاً في المشكلة التي نتعامل معها. ما هي خياراتك؟ وما هي العواقب المحتملة؟ عندما تكون قادراً على إدراك أن المشاكل التي نواجهها اليوم هي على الأرجح نتائج أفعال الماضي، ستكون قادراً على تقييم حل لها بطريقة أفضل وأكثر فاعلية. من المهم أيضاً ملاحظة أنه في بعض الأحيان
أن نفعل أي شيء هو في الواقع أكثر ما يمكننا فعله. فالثقافة الغربية كثيرا ما تعتبر عدم القيام بأي شيء علامة على الضعف، ولكن الثقافتين اليابانية والصينية تدرك الحكمة الاستراتيجية التي تتأتى من الانتظار لرؤية ما يحدث والسماح للعدو باستنزاف نفسه. وهناك طريقة أخرى جيدة للتعامل مع المشاكل تتلخص في التعرف على كيفية التعامل مع الموقف الدفاعي الطبيعي لدى الآخرين. فالكل دفاعي إلى درجة معينة، وهذا لأن الجميع يضعون الاستقلالية الذاتية والإرادة الحرة على قاعدة تمثال. وهذا يعني أن أفضل طريقة لإدارة الطبيعة البشرية قد تكون فقط بجعل شخص ما يتفق مع خططنا، كما لو أنه توصل إلى الفكرة بمفرده. وقد أصبح ذلك ممكناً من خلال إظهار التقدير للشخص الذي نتحدث إليه، والتدقيق في فرديته وذكائه، وحتى تقديم الطعام لعناده الإنساني الطبيعي. على سبيل المثال، انظروا إلى المسار المهني المبكر للرئيس السابق والسياسي الأمريكي ليندون بي جونسون. عندما تم التصويت له لأول مرة كعضو في مجلس الشيوخ، كان لديه بالفعل سمعة لكونه رجلاً من تكساس، ولكن جونسون عرف أنه لن يذهب بعيداً إذا استمر في استخدام نفس التكتيكات الصاخبة التي استخدمها خلال فترة عمله كنائب في الكونغرس. كون صداقة مع الديمقراطي المخضرم والسيناتور ريتشارد راسل من خلال إعجابه بخبرته وتجاربه، وقد أعجب راسل بدوره بمهارات جونسون التنظيمية، الأمر الذي دفعه إلى مساعدة جونسون على الحصول على مقعد في لجنة الخدمات المسلحة بعد قضاء عام ونصف العام فقط في مجلس الشيوخ، وهو المنصب الذي لم نسمع به من قبل لمثل هذه اللجنة المرموقة. ولقد سمحت لجونسون التكتيكات الذكية الودودة التي استخدمها بالتحول إلى أصغر زعيم في مجلس الشيوخ للحزب الديمقراطي في التاريخ، وهو في 44 فقط من عمره. الفكرة الرئيسية الخامسة لقوانين الطبيعة البشرية: تجنب تدمير نفسك، وذلك من خلال إظهار موقف إيجابي وتفادي القمع. هل شعرت يوماً بأنك قد تكون ملعوناً؟ أو ربما يكون محكوماً عليك بالفشل؟ إذا كان الأمر كذلك، فقد يكون ذلك راجعاً إلى بعض السمات البشرية غير المفيدة والتي لا بد من التعرف عليها وبالتالي السيطرة عليها. عندما تنظر حقاً إلى حياتك وترى ما الذي قد يسبب نفس النتائج السلبية مراراً وتكراراً، عندها يمكنك تغيير الأشياء لتجنب مشاكل مماثلة في المستقبل. كما تبين، إن أحد الأسباب الرئيسية للتدمير الذاتي هو موقف سلبي ما. لحسن الحظ، إنه أمر سهل جدا تغييره. إذا كنت تعتقد أن السلبية يمكن تبريرها، قد يكون من المفيد النظر في حياة الكاتب المسرحي الأسطوري أنطون تشيخوف. عندما كان طفلا صغيرا، كان على تشيخوف أن يواجه باستمرار أبا يضربه في العادة ويجبره على العمل في محله بدلا من القيام بوظائفه المدرسية. وعلاوة على ذلك، وبسبب التجارب السيئة لأبيه، اضطرت عائلة تشيخوف إلى الفرار إلى موسكو، وأضحى حرفيا تشيخوف البالغ من العمر 16 عاما وحيدا ليتدبر أمره بنفسه بينما يكمل دراسته. كان قادراً على النجاة خلال هذا الوقت الصعب من خلال الحصول على وظيفة كمدرس. لو كان تشيخوف قد تبنى موقفاً متشائماً، لكان ذلك منطقياً تماماً، وبدلاً من ذلك كان يتمتع بشعور مذهل من التعاطف، الأمر الذي سمح له بالشفقة على والده بدلاً من الغضب منه. وعندما غادرت عائلته، تمكن من رؤيتهم من خلال عدسة جديدة سمحت له بأن يدرك أن والده كان يحاول أن يتغلب على نشأته الصعبة المؤسفة، وكان حقا رجلا ضائعا لا حول له ولا قوة. وبمجرد أن تمكن تشيخوف من العفو عن والده، شعر وكأن عقله قد أطلق سراحه أخيرا. كان يشعر وكأنه قد تم تحريره من غضبه، وتمكن أخيراً من التخلي عن المشاعر السلبية. إن التمسك بالأحاسيس وقمعها مثل الغضب أو انعدام الثقة ستقودك إلى سجن من صنعك الخاص. قد يجعلك تنجذب إلى أشياء مثل المخدرات والكحول في محاولة لخدر الألم وقمع مشاعرك الحقيقية.
إذا كان هناك جانب مظلم لشخصيتك كالمشاعر السلبية أو الدوافع الأنانية، الاعتراف بهذا الجانب المظلم هو الخطوة الأولى، ومن هناك ستكون قادراً على تحويله إلى شيء يمكن استخدامه بطرق إيجابية. يدعو المؤلف هذه المشاعر المظلمة وغالباً ما تكون مكبوتة بالنفس الخفية، وكلما كنا نقمع هذه المشاعر كلما كانت أكثر تدميراً حين تظهر في نهاية المطاف. ونتأمل هنا حالة الرئيس الأمريكي السابق ريتشارد نيكسون الذي قمع مشاعر الاستياء والتخلي عن السلطة إلى أن قادته هذه المشاعر ذاتها إلى السلوك المدمر الذي دمر رئاسته. الفكرة الرئيسية السادسة لقوانين الطبيعة البشرية. في حين يميل الجميع إلى الشعور بالعظمة، فلا بد لهذه العواطف أن تتقلص. كلنا نعرف على الأقل شخصاً ما يختبر نجاحاً قليلاً في حياته، وغالباً ما نجلس ونراقب بدهشة بينما هذا النجاح يسيطر على عقولهم وينتهي بهم المطاف إلى فقدان التواصل مع الواقع. هذا ما يعرف بقانون العظمة. مثال جيد على هذا هو المسيرة المهنية لمايكل إيسنر. في عام 1996 حقق إيسنر قفزة من المدير التنفيذي الناجح في التلفزيون إلى رئيس استوديو أفلام بارامونت، وخلال فترة ولايته أنتج بارامونت قائمة طويلة من النجاحات، وانتهى به الأمر بعدها إلى أن يكون رائد استوديو هوليوود لفترة من الوقت. ثم في عام 1984 أصبح إيسنر المدير التنفيذي الجديد لديزني، حيث شهد إطلاق 14 فيلماً رائعاً، وانتهى الأمر بإحياء العلامة التجارية لديزني. كما قدم إيسنر فكرة الاستعمال الاستراتيجي للكتالوج الخلفي للشركة في سوق الأفلام المنزلية المزدهر. في الطريقة التي رآها إيسنر كان كل شيء يلمس يتحول إلى ذهب، ولكن عندما حول انتباهه نحو حدائق الألعاب وبناء ديزني اليورو في فرنسا لم يحقق ذلك أي نجاح، حيث لم يتجاوز الحضور حوالي نصف ما كانوا يأملون الحصول عليه. وبدلاً من الاعتراف بأخطائه سريعاً، بدأ إيسنر بإلقاء اللوم على الآخرين. وفي عام 94 صدم الجميع بإقالة جيفري كاتزنبرغ الذي كان مسؤولاً إلى حد كبير عن العديد من النجاحات الأخيرة، بما في ذلك الأسد الملك. كما رفض إيسنر شراء ياهو، وبدلاً من ذلك قرر إنشاء بوابة إنترنت خاصة بديزني تسمى جو، وكانت كارثة أخرى تسببت في خسارة مادية هائلة. وفي الوقت نفسه رفع كاتزنبرغ دعوى قضائية ضد ديزني للحصول على 180 مليون دولار كمستحقات غير مدفوعة. في حين قال المدير التنفيذي لشركة بيكسار ستيف جوبز أنه سيرفض العمل مع ديزني مرة أخرى بسبب تدخل إيسنر. وأخيراً في سبتمبر أيلول 2005 تم التصويت على خروج إيسنر من قبل أعضاء مجلس إدارة شركة ديزني بعد أن بدأت أسعار أسهم ديزني في الهبوط. عندما كان يعمل إيسنر كمدير للتلفزيون والأفلام، عرض فهماً واسعاً لما يتمتع به الجمهور الأمريكي، ولكن بعد العديد من المحاولات الفاشلة مع شركة ديزني الأوروبية وشركة جو، أظهر أنه لا يفهم كثيراً أذواق الأوروبيين أو مستخدمي الإنترنت. فقد إيسنر إحساسه بالواقع، فقد رفض أن يتقبل حقيقة مفادها أن خبرته محدودة، بل لقد شعر بدلاً من ذلك بعدم الأمان والتهديد من قبل أولئك الذين أقل منه رتبة مثل كاتزنبرغ الذي قاده إلى تدبير سقوطه. كان من الواضح أن شخصاً يتمتع بالمهارات التي كان كاتزنبرغ يملكها سيصبح في نهاية المطاف منافساً بعد طرده من ديزني، وهو بالضبط ما حدث عندما ساعد في العثور على دريم ووركس. إن تجربة النجاح غالباً ما تجعلك تنسى أن هناك موجهين وزملاء حضروا في الوقت المناسب، وتنسى الحظ الذي ساعدك على الوصول إلى القمة. وهذا يعني أنه من المهم جداً أن تكون مدركاً لهذه العوامل المساعدة في أفضل الأوقات، فضلاً عن نقاط قوتك وحدودك ونقاط ضعفك. تذكر: كن واقعياً. الفكرة الأساسية لقوانين الطبيعة البشرية.
من المهم بالنسبة لنا جميعاً أن نعمل على تجنب ميولنا الطبيعية للقمع وعدم المساواة بين الجنسين. يميل الرجال والنساء إلى امتلاك طرق مختلفة لرؤية العالم، حيث ينظر الرجال عن كثب إلى فصل وتصنيف الأشياء، وتعود النساء لرؤية الأنماط والارتباطات. سيكون لدى الناس أفضل أنماط التفكير إذا كانوا قادرين على الوصول إلى كلتا الطريقتين. أن الاقتراب من شعور أعلى بالهدف هو وسيلة أخرى عظيمة لتجربة دفعة هائلة من الحياة. كل إنسان معقد بحد ذاته، مما يعني أنه من السهل الانزلاق في شعور من الاستياء والبدء في الشعور بعدم التماسك بشكل عام. ولكن إذا استغرقنا الوقت الكافي في إلقاء نظرة هادئة على أنفسنا، فسوف نتمكن من العثور على ما يجعل إمكاناتنا تتحول حقاً. في الكثير من الأحيان نحن قادرون على تتبع هذا الإحساس بالهدف الأعلى الذي يعود إلى لحظة من طفولتنا. بالنسبة لستيف جوبز، حدث ذلك حين كان يرى أول متجر للإلكترونيات له كطفل صغير. وأما بالنسبة لماري كوري، فقد كان ذلك الشعور بالانبهار على الفور عند رؤيتها لأدوات الكيمياء لأول مرة، كما حدث ذلك للمخرج الأسطوري أكيرا كوروساوا في وقت لاحق من حياته، عندما عمل مساعداً لمخرج آخر هو كاجيرو ياماموتو. قبل هذا لم يكن يدرك تماماً الإمكانات الكاملة للأفلام، لكن وقوفه خلف ياماموتو كان قادراً على تجربة لحظة تجاوز، حيث أصبح كل شيء فجأة أكثر وضوحاً. هذه هي اللحظات التي يجب أن نبحث عنها، لأنها تشير إلى هدف أعلى في الحياة. الفكرة الأساسية الثامنة لقوانين الطبيعة البشرية. يميل البشر إلى التوافق مع عقلية الجماعة، ويشعرون بشعور زائف بالاستحقاق. نحن البشر نود أن نعتقد أننا مخلوقات فريدة ومتحضرة ومتطورة تستطيع أن تفكر باستقلالية، ولكن عندما ننظر عن كثب إلى الطبيعة البشرية، يصبح من الواضح إدراك أننا نقضي الكثير من الوقت في القلق حول ما يفكر به الآخرون، وما هي الطرق التي نتناسب بها مع مجموعات معينة. لقد قطعنا شوطاً طويلاً من جذورنا القبلية، ولكن لا يزال من الطبيعي بالنسبة لنا العودة إلى هذا التفكير البدائي الرجعي، خاصة عندما نكون في مجموعة كبيرة. ورغم أن التفكير في هذا الأمر ليس ممتعاً، فمن المهم أن تدرك أننا جميعاً لدينا جزء من هذا الميل الطبيعي. كانت الثورة الثقافية الصينية تحت زعامة ماو تسي تونغ من بين أفضل الأمثلة على خطأ عقلية الجماعة. ففي حين كان المقصود من الثورة أن تكون تمرداً على النخبة والتسلسل الهرمي الذي يعتبره العديد من الناس غير عادل، فإن عقلية الجماعة أضحت تعني التخلص من أي تفكير مختلف. وسرعان ما تعرض أي شخص يرتدي ملابس تشبه الموضة الغربية للهجوم في الشوارع باعتباره جزءاً من النخبة. وهذا ما أدى إلى تشكيل دولة بوليسية التي حاولت السيطرة على هذه الفوضى، بمعنى أن الثورة انتهت إلى تحقيق عكس هدفها الأصلي. ولتجنب مثل هذه الكوارث، ينبغي لنا جميعاً أن نكون جزءاً مما يسميه المؤلف مجموعة الواقع. قد يكون من المفيد أن ننظر إلى هذه المجموعة باعتبارها المعيار الذهبي للعمل الجماعي. الجميع يركز على الهدف الأصلي ويعمل على التأكد من ألا تنشغل بقية المجموعة بألاعيب السلطة والنزاعات العقيمة. والهدف هنا هو التركيز على الجوانب المفيدة للعمل الجماعي، والتأكيد على حقيقة أن الناس يمكنهم إنجاز أشياء عظيمة إذا ما اتحدوا. الاستحقاق أحد الجوانب الطبيعية المزعجة للطبيعة البشرية. بطبيعة الحال سوف يشعر الجميع بأنهم مخولون من حين إلى آخر، ولكن الطبقة الملكية هي الأكثر عرضة لامتلاك هذه السمة المؤسفة. لقرون من الزمان كان من المتوقع أن يكرم الناس وحتى أن يعبدوا الأفراد الملكيين فقط بسبب الأسرة التي ولدوا فيها. وفي حين يميل العديد من أفراد العائلة المالكة إلى المطالبة بالاحترام والسلطة بلا أدنى شك، فهناك ملك يعد مثالاً يعلمنا كيف نكسب هذا الاحترام حقاً. تبرز الملكة إليزابيث في التاريخ
كواحدة من القلائل الذين أرادوا حقا كسب احترام وإخلاص رعاياهم. للقيام بذلك رفضت دخلها، وكانت تنفقه لمساعدة رعاياها، وتتخذ فقط القرارات التي تعتقد أنها في مصلحتهم. لقد أدركت إليزابيث أن لعبة الاستحقاق التي استسلم لها الملوك سابقا لا تؤدي إلى أي شيء غير السخط والاستياء، وهذا يعني أنه من المهم إثبات أننا جديرون بالإعجاب بالعمل الجاد والاعتراف بأخطائنا وتقديم التضحيات عندما يكون ذلك في مصلحة الآخرين. الفكرة الرئيسية التاسعة لقوانين الطبيعة البشرية: إن البشر عدوانيون بطبيعتهم، ولكن إذا استطعت السيطرة على هذه العدوانية فمن الممكن استغلالها بشكل جيد. في منتصف القرن التاسع عشر التقى موريس كلارك بشخص أبهرته قصته رغم أنه جاء من خلفية مضطربة. كان هذا الشخص جون دي روكفيلر. كان والد روكفيلر رجلاً مشهوراً، وكان غالباً يغادر فجأة تاركاً لأسرته بالكاد ما يكفي من المال ليقيهم من الجوع. لم يكن كلارك مدركاً عندما التقى روكفيلر أن طفولته الصعبة جعلته مهووساً بجمع المال والسيطرة على بيئة منظمة يمكن التنبؤ بها، وهي الأشياء التي كبر من دونها. بدلاً من ذلك رأى كلارك شخصاً ليس فقط متديناً عميقاً، ولكن كانت لديه موهبة لكونه مزعجاً بطريقة لا تصدق. وقد دخل الرجلان معاً في الأعمال التجارية، إلا أن روكفيلر كان يميل إلى إثارة غضب كلارك من خلال الضغط عليه لتوسيع نطاق العمل، لدرجة أن كلارك وافق على بيع حصته من الأعمال في مزاد علني، وبالتالي اللعب مباشرة في أيدي روكفيلر. اشترى الأخير هذه الأسهم وحول أعمالها الأولية الصغيرة إلى شركة ستاندر أويل، واحدة من أقوى الشركات التي تم إنشاؤها على الإطلاق. كان روكفيلر رجل أعمال عدواني، لكنه كان معتدي متطور. كان قادراً على قراءة ما يحفز الناس، مدركاً ما سيقبلونه ليتمكنوا من الحصول على ما يريدون. كل شخص لديه مستوى معين من العدوان، ومن المهم عدم قمع هذا الجزء من طبيعتنا البشرية، لأن ذلك سيؤدي إلى عدوانية سلبية. الغضب المكبوت يمكن أن يظهر أيضاً كصوت داخلي يقوم بتوجيه العدوان إلى نفسك الداخلية، ومع ذلك فمن الأفضل أن تقبل هذه المستويات الصحية من العدوان وأن تجعله صالحاً للاستخدام عندما تستطيع. والمكان الجيد للبدء فيه هو معرفة من أين يأتي ذلك العدوان. قد يكون ذلك بسبب انعدام الأمن أو عدم حماية الآباء أو التعرض لصدمة في فترة الطفولة أو الرغبة في التحكم ببيئتك. وبمجرد أن نفهم عدوانيتنا يمكننا توجيهها نحو الغايات الإنتاجية واستخدامها في تغذية الطموحات وتحقيق الأهداف، وبوسعنا أن نستخدمها كطاقة لنكون ثابتين وغير خائفين في ملاحقة هدف أعلى. بهذه الطريقة وبمجرد أن نفهم هذا العدوان بشكل أفضل سنكون قادرين على التعرف عليه في الآخرين، حتى نتمكن من فهم أفضل لكيفية إخفاء الناس لنقاط ضعفهم، وهذا من شأنه أن يساعدنا على هزيمة المعتدي. كما أن هناك القليل من الأمور في هذه الحياة التي قد تكون أكثر فائدة من مجرد التغلب على المتنمرين. الفكرة الأساسية العاشرة لقوانين الطبيعة البشرية: الجميع متأثرون بقيم الأجيال، ويمكننا جميعاً أن نستفيد من قبول حتمية الموت. في القرن الرابع عشر اقترح المؤرخ ابن خلدون أن الأجيال تسير في دورات من 4 أشكال مختلفة. الأول جيل ثوري يجلب قدراً عظيماً من التغير، الذي يليه جيل من النظام والاستقرار، والجيل الثالث في هذه الدورة يركز على البراغماتية والراحة، في حين أن الجيل الرابع كثيراً ما يتسم بالسخرية والاستخفاف. الاتجاهات في هذا النمط ليست جامدة، ولكنها تتيح لنا رؤية كيف يتأثر كل جيل وكيف يتجاوب مع الجيل الذي سبقه. على سبيل المثال، في النصف الأول من القرن العشرين كان لدى الولايات المتحدة الجيل الصامت الذي نشأ في ظل أزمة الكساد الأعظم وقاتل في الحرب العالمية الثانية. كان لهذا الجيل قيماً محافظة،
ثم أعقبهم طفرة المواليد الذين تمردوا على آبائهم المحافظين وازدهروا في حركة الثقافة المضادة في الستينيات والسبعينيات القرن العشرين. ثم جاء الجيل العاشر الذي سخر من النفاق الواضح لآبائهم وأصر على البراغماتية والاعتماد على الذات. ثم جاءت الألفية التي بدورها تدافع عن العمل الجماعي وليس على الفردية، وتعارض عموما الصراع والمواجهة. إن فهم مدى تأثير قيم الأجيال على عملية اتخاذ القرار يشكل الآن أهمية أكبر من أي وقت مضى. من خلال فهم السياق التاريخي لهذا اليوم سوف نكون قادرين على فهم ما يقود أجيال الغد. وأخيراً، فإن أحد المؤثرات الرئيسية على كيفية اتخاذ القرارات كانت دائماً الطريقة التي نقترب بها من فكرة الموت والوفاة. من السهل أن نفهم لماذا يفضل الشخص ألا يفكر في الموت، ولكن بما أن له هذا التأثير الجريء علينا ينبغي أن نواصل التفكير فيه أكثر وأكثر. لا يمكننا أن ننكر حتمية الموت، لذلك عندما نتبناها ستكون قادرة على أن تصبح الدافع الكبير الذي يقود إلى حياة منتجة وأكثر حيوية. وفوق ذلك فإن الموت هو المعادلة العجيبة التي توحدنا جميعاً، مما يجعله مصدراً كبيراً للتعاطف. كان للكاتب الروسي فيودور دوستويفسكي رد فعل مماثل بعد تجربة قريبة من الموت، حيث شعر أنه ولد من جديد مع تجدد الشعور بالحيرة. وهذا يظهر أنه من المفيد أن نتوقف عن العيش ببساطة بطريقة آلية مع سلوك منغلق ومشتت. بدلاً من ذلك، من المهم أن ندرك مدى روعة وجودنا على هذا الكوكب، وأن نلتزم بفعل شيء جميل لتكريم أرواحنا. أخيراً، الرسالة الأساسية من هذا الكتاب: الطبيعة البشرية مليئة بالقوانين التي تؤثر بشكل كبير على حياتنا اليومية، وتتضمن هذه القوانين قوانين اللاعقلانية، النرجسية، الحسد، قصر النظر، العدوانية، وإنكار الموت. بعض هذه الاتجاهات ليس من السهل قبولها على الرغم من أنها جوانب من الحالة الإنسانية، ولكن بمجرد تقبلك لوجودهم يمكنك البدء في تحسين حياتك. مع فهم أفضل للطبيعة البشرية يمكنك أن تدرك متى تؤدي العواطف إلى قرارات غير عقلانية، أو متى تتأثر آراؤك كثيراً بالجماعات والمنظمات. إن القدرة على فهم الطبيعة البشرية بشكل أفضل هي أيضاً طريقة مذهلة لفهم القواسم المشتركة بين جميع البشر، مما يسمح بزيادة كبيرة في مستويات تعاطفك. إن كونك على قيد الحياة هو بحد ذاته شيء عظيم، ومن المهم ألا تغفل عن هذا أبداً. استمعتم إلى ملخص ومراجعة كتاب قوانين الطبيعة البشرية لروبرت غرين. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.